ماروك أخبار يومية. السلام عليكم ورحمة الله. احتفلت الأسرة الملكية أمس الجمعة بعيد ميلاد الأميرة ليلى سلمى بعد مرور يومين على ذكرى ميلاد ولي العهد الأمير مولاي الحسن. وأعلن الشاب صوفيا البحري عبر صفحته الخاصة على موقع التواصل الاجتماعي الشهير فيسبوك عن ذكرى ميلاد الأميرة من خلال صورة نشرها متمنيا ذكرى ميلاد سعيدة لها. وفي مثل هذا اليوم من سنة 1978 رأت الأميرة ليلى سلمى النور بمدينة الرباط. نشكركم على حسن المتابعة. قناة ماروك أخبار يومية.